السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الفيديو راح يكون عن شلون تغيرون صوتكم. ما أعرف أكيد شفتوا الفيديو مال الآن، يعني غيرت صوتي، وفي وحدة من المتابعين طلبت مني إنه أسوي شلون غيرت صوتي. ما أعرف، أنا طلبت من فاطمة تيفي، يعني كنت ما أعرف أسويها. بعدين طلبت من فاطمة تيفي ما قبلت. هي دائما تطلب مني أي شيء أنا أسويه، يعني من تعرفت عليها، بس يلا عادي فاطمة تيفي لا تزعلين. هي قالت إنه في بنت ما تخليها يعني تقلي، بس أنا عرفت. أوكي دخلون على كين ماستر. أوكي يعني بس طبعا ما عليكم من هذا اللي مسويته هنا. اوكي هاي شو صار هذا، شوفوا تضغطون على هذه. طبعا ما اعرف، اكيد انتوا تعرفون، اكيد مال اليوتيوب، اوكي. طبعا مثل هذا الفيديو انا قبل شوي صورته حتى اغير بيه صوتي، ما سويت هيك فيديو يعني مثل ما جاي تشوفون. هسه اراويكم الصوت الطبيعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم اوكي ما عليكم، أول شي تضغطون على هذه الفيديو، بعدين تروحون هنا تضغطون على هذه استخراج الصوت، بعدين لحظة اليوم الفيديو. اوكي تضغطون على هذه اللي جواها الزرقاء، تضغطون على هذه الموسيقى هنا. إذا تردون تخلونها هيك. لحظة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثل ما جاي تشوفون طبعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الفيديو راح صوت ثخين. السلام عليكم. اوكي هسه اذا اريد اسوي صوت يعني حلو عادي، هنا أنا ايش قد ما تردون مثلا نخليها 2. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الفيديو راح يكون عن شلون تغيرون صوتكم. هنا أنا نشوف عن 6. طبعا أنا جربت على 6. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الفيديو راح يكون عن مثل ما جاي تشوفون شلون تغيرون صوتكم. طبعا أنا أبدا ما راح أحط هذا الصوت لأنه اليوم الفيديو راح يكون عن شلون تغيرون صوتكم. اوكي اتمنى استفادتوا. اذا تردون تحفظون الفيديو تدوسون على هذه، بعدين تدوسون تصدير وهي راح تصير يعني. بس هذا كان فيديو اليوم. اتمنى الفيديو عجبكم. لا تنسوا تضغطون على زر اللايك والسبسكرايب والكومنت شير اشعارات وبس. باي.